جماعة الفقيه صالح. الإطار العام لعقد هذه الندوة تأتي في إطار واحد الأجندة اللي مسطرينها أعضاء حزب العدالة في المجلس البلدي خلال برنامج سنوي. وعلاش بالضبط في هذا الوقت؟ لأنها كتزامن مع مرور تقريبا سنة على دخول التجربة الجديدة جماعة الفقيه صالح، وتأتي أيضا عقب انعقاد الدورات اللي هي دورة أكتوبر 2016 دورة الميزانية، وتأتي أيضا بعد مسار طويل حول تطبيق مقتضيات المادة 65 من القانون التنظيمي 114/13. إذا فإن شاء الله حددنا 3 نقاط للنقاش. النقطة الأولى حول ماذا يعمل أعضاء حزب العدالة، ماذا عمل أعضاء حزب العدالة والتنمية بجماعة الفقيه صالح خلال سنة بصح التعبير الحصيلة. والنقطة الثانية ستتمحور على سبيل الخصوص حول أسباب ومآلات ومستجدات إطلاق مسطرة العزل في حق رئيس جماعة الفقيه. النقطة الثالثة كتجي في إطار إصدار واحد البيان عقب دورة ديال أكتوبر. هذا البيان اللي بغينا من خلاله نتواصلوا مع وسائل الإعلام اللي هما نتوما وعبركم مع الساكنة والرأي العام، وتجدوا الإشارة بأن آتنا الندوة الصحفية الأولى نعطيو الأهمية للمواقع الإلكترونية المحلية والإقليمية. علاش؟ إيمانا منا بأن هذه المبادرة النوعية خصها تكرس في هذه المدينة. يعني ما نبقاوش فقط نشوفوا ما هو وطني، بالعكس خصنا نحاولوا ما أمكن من ما هو محلي نوصلوا ما هو وطني. كان مجموعة من الصحف المكتوبة كانت تحضر معنا، وبعض المواقع الإلكترونية الوطنية حتى هي كانت تحضر، لكن كما قلنا الترتيبات ما ساعدتناش. قلنا لا بد نخرجوا من الندوة في الدول ثم بعد ذلك نكرسوا هكا واحد العرض ان شاء الله في اطار التواصل. وحتى لا اطيل عليكم، واحد يعني في اطار النقطه الاولى ديال الحصيله ديال العمل نقدر نعطي الكلمه للدكتور رشيق باعتباره رئيس اللجنه اللي انيطت لترأسها للمعارضه. الحمد لله اللي كنا له الاشراف عليه اللي هي لجنه الصحه والبيئه والمرافق العموميه، باش تاخذوا واحد الصوره على النوعيه ديال العمل ديال هذه اللجنه بالمقارنه مع باقي اللجان، ومن خلالها العمل ديال اعضاء حزب العداله والتنميه بالجماعه. من بعد ما غيتناول الكلمه المقتضى باش عطاكم الصور، غادي ناخذ الكلمه للحديث عن مقتضيات الفصل 65، ثم غياخذ الكلمه الاخ عبد العزيز الريحاني للحديث على الدور ديال اكتوبر والبيان اللي تم الاصدار ديالو، وفي الختام ان شاء الله غنعطيوكم الوثائق المثبته لهذا الشيء كله قصد الاستئناس، ونفتحوا لكم الى بغيتوا اسئله في هذا الاطار ربما متوافقين. تفضل دكتور رشيد. بسم الله الرحمن الرحيم. بدور اشكر اخواننا فعلا كما تعلمون ان هذه اللجنه اللجنه الدائمه لخدمه المعارضه اللي في النطاق الجمعي الجديد اللي عطى المعارضه لدى دائما من هذا الربع ديال اللجان هذا المجلس خلال لجنه الصحه والبيئه والمحافظه على المنافع العموميه ونشاطات الشرطه الاداريه ومراقبه المنشات الصحيه والخدمات. في اطار هذه اللجنه عقدت اللجنه ديال الصحه عده اجتماعات كثيره وسط 11 اجتماع. كانت المدرسه تركز على ما هو اجتماعي وبيئي وصحي بالنسبه للمدينه. اي منذ 27 يناير 2016 حتى الان جرى 13 اجتماع وخرجنا 32 توصيه كلها ترتكز على الاشياء الصحه تفاصيل ما نبغيو نقول لك. وخرجنا 3 المدرسات السيد رئيس المجلس البلدي توصيات مختلفه
تتنقع المسألة المجلية الخمسة على ضرورة أكثر على هذا المشكل الصحي. فهذه اللجنة خدمت بصفة جدية منذ أن بدأت الاجتماع ديالها إلى إخراج مستلزمات الوجود، وكان السبب هذه اللجنة الصحة معني لا يخطر. ثانيا هناك مواضيع كثيرة نقش فيها اللجنة، مواضيع كثيرة تهم الشأن المحلي، السير والجولان، النظافة، الصحة. أنا أتلخص لكم أنا اللي درت فيها ما ندخلش في التفاصيل ولا التواريخ ديال الاجتماعات اللي بغيتو نعطيهم لكم، فقط التواريخ الجامعة فيها اللي بغيتو نعطيها لكم. المضمون ديال الاجتماعات بغيتوه ما بغيتوش؟ ها؟ لا بالنسبه لهذا الكلمات ديالكم يعني تعطيوها لنا مرتقى باش بلا ما نبقاو نسجلوا ولا ياك كاين شنو كاين لا هو هذا العدد ديال المسؤولين لا غير خلاصه لان لجنه الصحه خدمت الكلمه من 27 يناير الى حد الان 12 اجتماع خرج 32 توصيه هما كاينه للتفاصيل ديالهم، ودرنا 3 المتلمسات على جنس البلدي على اساس باش يصدر قرارات تنظيميه حول الدفاع على المتجول والشركات. هادشي كلشي كاين بالارقام حتى خلاص بهذه الفرصه. لا غير واحد اذا ممكن تفضل اخواننا كاين الجماليه راه كاين اخوان كلهم تقراو الجماليه لكن واحد لجنة الصحة وزاره الصحه باش نعطي واحد النقطة علاش عطينا الكلمة للدكتور رشاد باعتبار رئيس اللجنة، لأن هذه اللجنة هي التي أمرت بالمعارضة، وبالتالي فإن أي عمل للمستشارين لأعضاء من حزب العدالة الوطنية أهم عمل كيبان من خلال هذه اللجنة. المؤشر ديال الفاعلية ديالهم عقدوا 13 لقاء، باقي اللجنة ربما ما عقدتش هذه اللجنة، كانت بشكل نظامي. 6 برنامج سنوي، فعلت الميثاق من خلال رفع مجموعة من التوصيات لرئيس المجلس ومكتب المسير، ملتمسات، ودارت حتى خرجات ميدانية. هذا الشيء اللي ما كيبانش للرأي العام ما كيبانش له. إذا هذا جزء من العمل، إضافة للعمل اللي قاموا به المستشارين خلال هذه السنة. كان الحضور متميز أثناء التداول داخل دورات المجلس، ولتفعيل الميثاق 113 تقدم فريق المستشارين العدالة الوطنية بمجموعة من الأسئلة الكتابية اللي هي 4 غنعطيكم اللي هي كتبين الهم اللي حاملين الاعضاء هذو خلال قضاء مصالح الساكنه. اضافه لهذا المقتضى الميثاق الجديد اعطى مجموعه من الاليات القانونيه للمراقبه. علاش قلت لكم ما نسموهاش معارضه؟ لانه بمجرد انك تاخذ لجنه اللي هي داخله في اطار التدبير الجماعي سماها المشرع المعارضه، ولكن بغيتو لا تولي في اطار ما يسمى بالتدبير. حنا باش نفعلوا هذه الاليات درنا هذه الاسئله الكتابيه، عملنا من داخل اللجنه وعملنا من داخل المجلس التداولي، وزدنا فعلنا مقتضيات الماده 65 اللي هي المهمه. نعطيكم واحد النبذه على هذه الماده 65. ربما كتعرفوا بان المشاهده واحد الحالات التلافي تبعنا هذا الملف منذ البدايه، انه 22/1/2016 حوالي قدرها 400,000 درهم مشات للاتحاد الرياضي للفقيه بن صالح. 16/5/2016 حوالي قدرها 600,000 درهم مشات للاتحاد الرياضي للفقيه بن صالح. ملي كنرجعوا للاتحاد الرياضي للفقيه بن صالح كنلقاو رئيسه هو رئيس بلديه الفقيه. حنا قلنا هذا خلق قانون كان عليه يستقل وندعموا الاتحاد الرياضي حتى ب 200 مليون، ما عندناش مشكل. ولكن انك تدعم في خلق الميثاق الجديد كيقول بان الاعتمادات خاص المجلس اللي يتداول فيها ماشي الرئيس بوحده. والميثاق بدا من 4 سبتمبر 4 سبتمبر 2015. هذا الشيء تبعناه ونبهنا ليه
لان هذا يتخال به ما تخالش به. نجيكم واحد الجمعيه اخرى اللي تسمات الجمعيه اللي كانت هي جمعيه المهرجان الثقافي ديال فقيه بن صالح. هذه الجمعيه كان راسها السيد محمد المبدي اللي هو رئيس المجلس البلدي. انتهت مده الصلاحيه ديالها في شهر 3. كان حالي انها تجدد وتستافد من الدعم. شهر 3 2016 اش تيوقع؟ كينوض السيد الرئيس ويؤسس جمعيه اسمها جمعيه الدعم المهرجان الثقافي لمدينه فقيه بن صالح، وجعل على راسها نائبه الاول اللي هو بوزكري الزهري، واعضاء مكتبها هم نفس اعضاء المكتب السابق. واستفادت بتاريخ 21/3/2016 من مبلغ قدره 300,000 درهم. ثم استفادت في 16/5/2016 من واحد المبلغ قدره حوالي مليون ديال الدرهم، يعني شي 130 مليون اللي دات هذه الجمعيه، علما بانه الرئيس ديالها هو النائب الاول، حتى هو في حاله تلافي. هذه الارقام ما كايناش في الطلب، وانما هذه هي اللي استندنا عليها في تقديم الطلب. ثم لاحظنا بان كاينه جمعيه اخرى سميتها جمعيه شباب لفقيه بن صالح، يرأسها اخ رئيس المجلس البلدي. استفادت في 23/12/2015 من مبلغ ديال 5000 درهم، واستفادت في 17/2/2016 من مبلغ ديال 60,000 درهم، واستفادت تقريبا في 1/8/2016 من واحد المبلغ ديال 100,000 درهم، يعني تقريبا استفادت من واحد 165,000 درهم هذه الجمعيه. ولكن ملي كننزلوا لارض الواقع ما كنلقاوش واحد النتاج ديال هذه الاموال ديال مدينه فقيه بن صالح مفعله في اطار عمل جمعوي جاد ومسؤول، لانه من خلال الراي ديالنا المتواضع على ان هذه الاموال وهذه الجمعيات تسخر لاهداف انتخابيه محضه ومحسوبه سياسيا على السيد رئيس المجلس البلدي والناس اللي فيهم غير كيديروا الحمله الانتخابيه. لهذه الاسباب كلها قلنا لابد اننا ندفعوا سلطه الوصايه انها تفعل مقتضيات 65. تقدمنا بتاريخ 2 غشت 2016 بطلب مكتوب الى السيد عميد اقليم فقيه بن صالح موقع من قبل جميع اعضاء الحزب الجماعه قصد تفعيل مقتضيات المواد 64 و 65. هذا الشيء ربما كنقربوا لوسائل الاعلام وكل واحد شنو كاتبوا انذاك، وكانت المحطه الانتخابيه على الابواب. خلينا الطلب للمسؤولين انهم يفعلوا. علاش؟ لانه القانون كيقول بانه العامل هو الذي يفعل هذا الفصل هذا بتوجيه استفسار الى الرئيس، وداخل اجل 8 ايام الى ما جاوبوش عنده الحق انذاك يحيل الملف على القضاء ليقول كلمته، لان القضاء الاداري هو الوحيد المختص، ما مختصين حنا وما مختصاش سلطه الوصايه، وانما الاختصاص يعود للقضاء الاداري. تسنينا عطينا فرصه السيد العامل انه يدير البحث ديالو ويدير المسائل. اتصلنا به شفويا في المره الاولى، طلبنا لقاء ودخلنا عنده وقلنا له فين وصل الطريق ديالنا، قال لك الامور راها غاديه. عاودنا اتصلنا به للمره الثانيه شفويا، تيقول لنا الامور راها غاديه. المره الثالثه اضطرينا نوجهوا ليه تذكير مكتوب عن طريق البريد المضمون. نعطيكم التوسط ديالو على اي تقريبا في اواخر شهر 9، واضطرينا مع التذكير نوجه طلب جديد الى وزير الداخليه قصد التدخل. هذا الشيء مؤرخ 18 اكتوبر 2016. يعني شيء عاودنا ذكرنا السيد العامل بدور التفعيل ديالو، وراسلنا وزير الداخليه من اجل انه يمارس الصلاحيات ديالو في الرقابه على السيد العامل في اطار تطبيق هذا الملف. لحد الساعه الملف لم يحال على القضاء. حنا من خلالكم نناشد ونطالب تطبيق القانون. حنا ما كنقولوش عزلوا هذا السيد، كنقولوا لابد من تفعيل القانون، نعطيو للقضاء
الصلاحيه اللي تعطاته بالقانون، لانه اذا ما دخلش يفعل القضاء سيتم معرقله وتعطيل جهاز القضاء في اطار الرقابه المخوله اليه. وبالتالي هذا اهم كنا هازينه حنا في حزب العداله والتنميه تاع العطاء، رفعناه لكم انتم كوسائل الاعلام ومن خلالكم الهيئات الوطنيه الجمعويه والحقوقيه باش تفعل. وهنا لابد انني ننوه بعض الاخوان والمسؤولين وطنيا انهم اتصلوا بي شخصيا وطالبوا مني انني نمدهم ملف قصد الضغط في اتجاه تطبيق القانون في هذه النازله، وهذا سيكون ان شاء الله في محطات اخرى غادي يعني غنمشيو كما كنقولوا خطوه خطوه باش هذا الملف هذا يوقف على رجليه. اذا انا عطيتكم الامور يعني التسلسل الزمني فهذه المساله كثر فيها الكلام. كان اللي رجع الاسباب السياسيه مع داخل الحركه الشعبيه، كاين اللي كنرجع الانتخابات. حنا لا نمارس الانتخابات ولا السياسه في هذا الاطار، وبعض الاحيان نطالب بتطبيق القوانين، واما السياسه كاين بلاصتها. اذا هذا باختصار موضوع التدخل ديالي في الماده 65. بعد ما نعطي الكلمه ان شاء الله السي عبد العزيز لتسليط الضوء على عمل المستشاري داخل المجلس التداولي والاسباب ديال البيان، غنفتح ان شاء الله من بعد منه الكلمه لكم، ثم نعطي الاخوان الاعضاء كل واحد اذا كان شي اضافه يضيفها فليتفضل الاخ عبد العزيز مشكور. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بدوري نشكر الاخوان ديال وسائل الاعلام اللي حاضرين معنا الان، تنشكروا وسائل الاعلام كلها اللي تتواكب يعني العمل الميداني السياسي، العمل ديال الخصوص ديال الجماعات كلها، الجماعات المحليه ولا المجالس الاقليميه ومجالس الجهات. يعني تنعتبر ان وسائل الاعلام هي عندها واحد الدور خارج التداول ديال المجلس، ولكن عندها واحد الدور ديال الرقابه، واحد الدور ديال الضغط، واحد الدور ديال انها تتساعد الناس اللي تيكونوا اما تيكونوا في التسيير وتيكونوا جادين تتساعدهم باش يمشيو في هذا الخط، واما تيكونوا في المعارضه وتيكونوا جادين ايضا تتساعدهم باش يمشيو في هذا الخط. لانها ضروري ان الانسان تيكون يمارس العمل السياسي يتجلى بالخصوص في هذا المجال ديال العمل ديال المجالس البلديه. لابد انه هذا الانفتاح الاعلام تكون عنده واحد الدور، خصوصا ان هذه الافه اللي كاينه في الفقه والصالح وهذه النازله الغريبه والعجيبه اللي كاينه في الفقه والصالح هي ان الدورات تكون مغلقه ولا يسمح لوسائل الاعلام ان تحضر. لان لو كانت وسائل الاعلام تحضر لكفتنا نحن حتى غادي تشوف داك الشيء بعينها مباشره وفي حينه وفي وقته، وغتشوف العمل ديال الاعضاء ديال المستشاري العداله والتنميه، غتشوف المستوى والرد ديال الرئيس، غتشوف التدخلات والمستوى ديال الناس اللي معاه في مباشره. ولكن للاسف الشديد يعني ما فاتنا، يعني نهار دخلنا ولا مره صادقنا على ان الدوره تكون مغلقه. بطبيعه الحال هما دائما تيمارسوا هذا الامر اللي هو كاين في القانون ولكن تيمارسوا بطريقه غير سليمه. كاين في القانون تيكون دين الرئيس عنده الحق باش انه الدوره يدير المراقبه الا كانت غادي دير شي مشاكل امنيه وكذا وكذا وشي ظروف يعني عندها واحد الخصوصيه، فهي اصبحت في العوض فاش تولي عندها استثناء اصبحت هي العامه وهي السائده في الدورات. لهذا فبطبيعه الحال اللقاءات مزيان تزيد تنوع اكثر. كاين بعض الوسائل الاخرى للتنوير وهي المحاضر. المحاضر هي الحق خاص نبقاو نكونوا وسائل الاعلام كل دوره دازت يطالبونا حتى يعطونا المحضر تيكون ديال الدوره ويشدوه. المهم كل دوره فاتت يجيو يطالبونا حنا نشد داك المحضر ديالنا تنشدوه شخصي واحد منهم نعطيوه لهم باش يطالعوا عليه ويشوفوه لتكون فيه جميع المداخلات ديال الاعضاء، ثم ايضا غيطالعوا على العمل ديال المستشار. لان حنا نبداو نهضروا يصعب ان الانسان يبدا يهضر على راسو ويقول تنديروا تنفعلوا ولكن يعني كما قلت الامور تتبين. يعني احنا ملي داخلين هذا المجلس اللي هو فيه 39 وحنا 7 كاين فرقاء اخرين
ولكن بطبيعه الحال تعرفوا بان كاين الاثار والمعاصره وكاين حزب الاستقلال وكاين حنا اللي ما داخلينش في التسيير وحنا شادين لجنه. ولكن ما كاينش حنا كثلاثه الفرقاء عندنا واحد الكونسيبت بيناتنا كمعارضه قويه اللي غادي تمشي تواجه يعني الرئيس وما يقوم به. الاعتبارات متعدده لان تيبان الاجتماع في القاعه ما هذوك الفرقاء شي كيصوت لهذا الجي شي كيصوت لهذا الجي شي ولا هكا شي ولا هكا ما عندكش واحد الجهاز واحد الحزب اللي ممكن يتكلم معاه كمؤسسه يعني ما كاينش في حقها المؤسسه ما كايناش. كاين ناس ناجحين بواحد اسم واحد الحزب وناس ناجحين باسم واحد الحزب ولكن تيدخلوا تما ربما تختلف ارائهم ولا يصوتون تصويتا واحدا. وهذه المساله التي لا يمكن ان تضبط على اعضاء حزب العداله والتنميه من دخلنا في 2003 الى اليوم ان شي واحد من المستشارين ديال الحزب العداله والتنميه صوت لهذا الجيل والاخر صوت لهذا الجيل. نوع من العقليه كلنا تنصوتوا في اتجاه واحد. حنا عندنا واحد الادبيات وعندنا واحد الممارسه تنمارسوها في هادشي ديال التسيير ديال الشأن العام. هادشي ديال الشأن العام حنا ماشي سبعه، حنا حزب. اللي تنمشيو ندخلوا شي نقولوا حنا في المناقشه حنا تنمشيو ندخلوا الدوره تندخلوا كحزب ماشي كسبعه الناس. بمعنى ان عندنا واحد كما يسمى عندنا واحد السنه واحد تنقوموا بها اللي هي كاينه عندنا في المخطط ديالنا ديال الحزب ان المستشارين ديال الحزب ملي تيمشيو اي دوره يدخلوا يجتمعون بالمكتب المحلي ضروره ويناقشون جدول الاعمال مع المكتب المحلي والنقاط اللي غادي تقترح الجدول اللي كنا نقترحوا شي نقاط تقترحوها مع المكتب المحلي. وايضا عندما ننتهي من الدورات تنرجعوا تناقشوا داك الشيء اللي داز في الدوره مع المكتب المحلي. اذا تمشيو حتى تقريبا تكون عندنا الصوره العامه على بعض النقاط باش نصوتوا عليها. كاين نقاط تنمشيو نصوتوا عليها منها من النقاش ديالنا لان تناقشوها بواحد الطريقه مستفيضه داخل المكتب تكون عندنا واحد النظره عليها واش غادي نصوتوا بالامتناع او بالرفض. وكاين نقاط اللي كتكون ما واضحاش وخا نناقشوها حنا كمكتب تيفوت لنا المكتب المحلي الصلاحيه ان انطلاقا من المناقشه اللي غتكون في الدوره والايجابيه ديال ديك النقطه والسلبيات ديالها ومدى يعني الملامسه ديالها الهموم ديال الساكنه والمواطنين والمصلحه ديالهم وفاش شي امور اخرى اللي هي ملغومه تتبقى عندنا الصلاحيه اننا حنا نتخذوا ديك الساعه القرار بطريقه سريعه وناخذ القرار ديال التصويت واش بالرفض او بالامتناع او بقبول تلك النقاط. اذا هذا باش تعرفوا واحد الصوره ديال العمل ديال المستشارين ديال حزب العداله والتنميه كيف يعملون داخل المجلس انهم ماشي كيعملوا بطبيعه الحال عندهم مراقبه شغل ديال المكتب عندهم محاسبه حتى في المحطات تكون سنويات تكون جمعه عامه تيتحاسبوا ماشي تيتحاسبوا من انتخابات تيتحاسبوا كل سنه في كل المحطه ولاو تيتحاسبوا شنو هي يعني الامور اللي قاموا بها شنو الى غيره. هذا باش نعطيكم الصوره العامه. الان داخل الحمد لله الشيء معروف ممكن يشهدوا به حتى الاخرين. تناقشوا الفاعليه تناقشوا الهم ديال المصلحه ديال المدينه ما تناقشوش بهذيك الخلفيات الضيقه الحسابات الضيقه. تنديروا مقترحات جيده شهادات الاخرين ولكن للاسف الشديد لا تؤخذ بعين الاعتبار. تنديروا مقترحات والدليل على ذلك هو الشيء تكلم عليه الاخ الدكتور رشيد اللي شدينا اللجنه هي بانت. خص تعرفوا بان جميع اللجان لا تنعقد غير اذا الرئيس نعقدوا غالبا. اشنو تنعقد اللجنه الماليه لانها تقنيه بغا يتبع السوق تنعقد اللجنه الماليه بغا يتكراو شي كذا خص تنعقد اللجنه الماليه. الدوره ديال الحساب الاداري ديال الميزانيه خاص تنعقد اللجنه الماليه لان عندها امور تقنيه مرتبطه بالنقط ديال الدوره. ولكن اللجان الاخرى باش انها تنعقد هي حتى تيقول عليها الرئيس لا تكون الدوره ولا ف يعني هذا العمل هو بحال خصو يكون جميع اللجان بحال خصها تنعقد انطلاقا من الشخصيه ديال المسؤول الرئيس هو عنده واحد تيشوف اشنو هي المشاكل اللي كاينه ويعقد لها اجتماعات. للتذكير باش نذكركم بواحد المساله حنا هذه اللجنه هذه باش ندوزوا هذوك المقترحات ما تفرقناش بزاف على اللجان. حاولنا جميع المستشارين يمشيو لهذه اللجنه يلاه جوج الاخوان يمشيو تفرقوا في لجان اخرى. انا مشيت للجنه الماليه والسي حاجي مشى للجنه ديال التعليم والثقافه ولكن خلينا 4 باش يكون عندهم الاغلبيه ديال التمرير المقرر والا لا فائده ان تكون ماشي لان حتى التوصيات اللي غتمررها غتقترحها خاص تكون عندك اغلبيه في اللجنه. تقترحوا واحد النقطه في اللجنه بغينا نرفعوها للرئيس ولا نرفعوها للمكتب لا تختلف لا خصنا نصوتوا عليها واخا هي ماشي قرار ملزم ولكن غير كتوصيه كملتمس خاص والا ما عندها حتى معنى اخر باش نديروا وحده في اللجنه ونكونوا مع الاخرين
ولقاو يتكلم. فحاولنا ان بعدا نديروا فيها النصاب باش تبقى تجتمع. اذا حاولنا نديروا فيها كاع واحد المجموعه ديال الاخوان اللي عندنا، وحاولنا نديروا فيها الاخوان اللي ذوي الاختصاص، مثلا الدكتور الاخ الدكتور ايضا الصيدلي، الاخت مساعده الصيدلي في المجال الطبي. حاولنا باش نعطيوها واحد المعنى وتكون منتجه، والحمد لله هادشي اللي كان انطلاقا من الارقام اللي عطاكم السي رشيق كانت منتجه. الان غادي ندوز لهاد، يعني هذا ماشي هو البيان اللي غنتكلموا عليه الان. دائما كنا تقريبا درنا بلاغ، درنا واحد جوج بيانات اخرين في الفتره السنه هذه ديال الانتخابات الجديده. هذا البيان عنده واحد الخصوصيه نعطيكم على هذه الدوره الاخيره اللي فيها واحد الخصوصيه غريبه جدا. هو ان حنا دخلنا في 2003 المجلس البلدي، ما عمره في التاريخ ديال المجلس البلدي ما كانت 18 نقطه في الجدول ديال الدوره ديال جدول الاعمال. 18 نقطه في دوره ديال جدول الاعمال. كانت غالبا الغالب الذي يكون في هذا سميتو المعدل، خلي بعض المرات تكون السلوكيه ديالها 5 6 غالبا تيكونوا الى غيره، خصوصا ان هذه الدوره هذه اللي فيها ميزانيه غالبا تدخل فيها، حقاش هو تدخل فيها الميزانيه وتيبغي يدوز الميزانيه ما تيكثرش حتى تيدير لك واحد 3 النقيطات ل 4 باش يعييك في الاول، عاد تيدوز الميزانيه باش تكون شويه منهك الى غير ذلك. في النقاش هذه المره 18 نقطه. الغالب ايضا في هذه النقاط هي انها نقاط تجزئيه باسماء احياء، نزع الملكيه لانشاء كذا كذا في سطيح الضوء، نزع الملكيه لانشاء كذا في حي السعاده، نزع الملكيه لانشاء كذا كذا في حي كذا كذا. يعني وهي هذيك الدوره جدول الاعمال ديالها خرج من الانتخابات اللي كانت في الايام ديال الحمله الانتخابيه، وحنا عارفين ان جدول الاعمال يصرفوا باش يبدا يخدم به. هانتوما جايب لكم مركب ثقافي، هانتوما جايب لكم ملعب القرب، هانتوما جايب لكم دار الشباب، هانتوما جايب لكم كذا باسماء، ماشي دار شي دوره في شي نقطه اللي فيها انشاء مجموعه ديال المراكز الثقافيه وكذا، المصادقه عليه اجمالا. لان كنا بغينا نديروا المراكز الثقافيه ولا الرياضيه ولا الشبابيه في المدينه، نقدروا نديروا نقطه واحده ونجبروا فيها الشيء كامل وتكون كامل، ولكن هي مجزأه ومخصصه لكل حي يعني على حده. ثم من بين الارتباكات ايضا شي وحدين اللي كانوا تيخدموا معاه ولا تيجريو معاه هما جاب لهم واحد النقطه فريده، تفويت الخزانه البلديه لواحد الجمعيه ديال المتقاعدين، ونقولوا تفويت الخزانه البلديه بموظفيها وبكذا. ويا مره تكلمنا على ديك الخزانه البلديه ودرنا فيها مقترحات انها تكون واحد بحال الدار ديال الفضاء جمعوي، تاهل شويه مزيان وتولي واحد الفضاء مفتوح لجميع الجمعيات اللي ما عندهاش مقرات. كل جمعيه تقدر تكون فيها واحد الكاتبه تما والتليفون، وهي مقر لمن لا مقر له. يعني اي واحد يقدر تما بيروات اللي بغا يديروا فيها الاجتماعات وتنظم داك الشيء الى غير ذلك بواحد الطريقه معينه. ممكن ندخل التفاصيل الناريه، ولكن غير نبدا كان هذيك ما بقاتش خدامه، هذيك الخزانه البلديه عيد تبقى بهذاك الشكل كان، قلنا ترمم وتصوب وتعاود والدار الفضاء ما كاينش. مقترحات اخرى دارت فيها ما كاينش. في الاخير جا واحد السيد اللي كان تيجري معاه في الحمله وتيدور معاه في الحمله الانتخابيه، جاب لنا، حنا ماشي ضد هذيك الجمعيه كجمعيه، ولكن ضد ربط يعني او مكافاه واحد رئيس الجمعيه كان تيجري بسميتو بواحد الطريقه بحال هذه الجمعيات اللي ما كاين حتى شي جمعيه في القنصل، وكاين جمعيات شبابيه. وحنا بغينا نشوفوا هاد الشباب اللي جاي متقاعدين ماشي بس ما كاين، حتى ما نحكملوش ما كاين ناس، ونشوفوا هاد الشباب اللي جاي والى غير ذلك ونعطيوهم فرص. فكانت هذا البيان جعل عليه اللي هو في هذه الفروقات اللي هي مذكوره في البيان، وفي هذا السلوك اللي هو غير يعني تنشوفوا حنا بان سلوك يعني ما تيرقاش المدينه ديالنا باش تمشي قدام الى غير ذلك، ناهيك عن مجموعه ديال الخروقات اللي راه غادي تشوفوها في البيان ان شاء الله تعالى اللي غيتوزع لكم عليها. ايضا جوج حوايج كانت غريبه في الدوره. هذه النقطه الاولى هي ديال العدد ديال النقاط، والنقطه الثانيه هي عدم حضور الرئيس في الجلسه الثانيه والثالثه. هذه كانت والجلسه اللي فيها الميزانيه وماشي فيها الميزانيه عفوا فيها الميزانيه واللي هي سابقه ما عمرو ما تيحضرش، ولكن تعرفوا بان ديك الساعه تعطات النتائج، ديك الجلسه الثانيه والثالثه تعطات النتائج وربما